ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. النهارده هنتكلم عن نبات طبي لا غنى عنه عندك في البيت، صيدليه البيت المهدئه. نبات اللي بيهدي الجسم، بيهدي الاعصاب، بيهدي المغص. النهارده هنتكلم عن نبات البابونج او البابونج زي ما اخواتنا السوريين بيقولوا، او اسمه عشبه الكامومايل او نبات الكامومايل. أنا في الفترة اللي فاتت دي بدأت ألاحظ حاجة حلوة جدا، إن الشركات المالتي ناشونال بتاعة الشاي والقهوة وغيرها بدأت اللي هي تعمل تي باج اللي هي الفتلة من النباتات الطبية، وبدأوا اللي هم ينزلوا في السوق نبات البابونج. وأنا مبسوط جدا إن أنا بشوف نبات البابونج موجود في الأسواق. ده إن دل يدل على إن وعي الناس باستخدام النباتات الطبية زاد، وإن الناس بتطلب هذه النباتات الطبية بالدليل اللي الشركات دي بتنزلها. نبات البابونج من النباتات الطبية الأعلى مبيعا في أوروبا، لأنه نبات فايدته عالية جدا، وبالأخص للجهاز العصبي المركزي اللي هو أساس حياتك. الجهاز العصبي المركزي ده الكهرباء بتاعتك. بيبقى عندك عربية، لو الكهرباء بتاعتها بايظة العربية مش هتمشي. لو أنت عملت إيه سلوكك بمعنى أصح الجهاز العصبي المركزي بتاعك. نبات البابونج أنا والدتي بتحبه، بتشربه كل يوم، لانها بتشربه من هنا وبتدخل تنام من هنا قبل النوم طبعا بانتظام. بيهدى اعصابها وبيهدي لها قولونها وبيهدي لها مغص الكليتين وبيهدي لها مغص البطن خالص، وبيخليها تدخل تنام نوم هادي وجميل. كذلك برضه لو انت شربته للاطفال الصغيرين نفس القصه، الطفل يشرب نبات البابونج من هنا ويخش ينام على طول من هنا بدون مشاكل. تعالوا يلا نشوف الدراسات والابحاث اللي اتعملت عن نبات البابونج. نبات البابونج منشور عنه 88 دراسة ل 19 تأثير وفايدة للجسم. معمول عنه دراسات على 36 مرض أو بيعالج 36 مرض. احنا لما نيجي نتكلم عن الأمراض بتاعة البابونج أنا جيت أصنفها. أول 4 أمراض هنتكلم عنهم أمراض بتاعة الجهاز العصبي المركزي، اللي هي الأمراض المرتبطة بالأعصاب. الدراسة الأولى بتتكلم في 1 أغسطس 2009 إن البابونج فعال في علاج التوتر العصبي والنرفزة والقلق والخوف. الدراسة دي معمولة في أمريكا في 1 أغسطس 2009. البابونج يلي عندكم نرفزة، يلي عندكم عصبية، يلي عندكم خوف، يلي عندكم قلق، اشرب البابونج بانتظام من 2 ل 3 في اليوم، هيخلص الموضوع ده خالص. الدراسة رقم 2 في 31 أغسطس 2012 في أمريكا برضه، إن البابونج فعال في علاج الاكتئاب. قلت لكم أول 4 دراسات هنتكلم عنها في البابونج، هنتكلم عن الدراسات اللي اتنشرت عن دور البابونج في علاج المشاكل بتاعة الجهاز العصبي المركزي، لأن أنا شايف إن ده من أعظم النباتات الطبية اللي اتنشر عنها دراسات في القصة بتاعة الأعصاب وأمانها. يعني ده نبات آمن جدا جدا جدا، أحسن بكتير من المهدئات وأدوية الاكتئاب. حتى لو أنت هتضطر إن أنت تستخدم واحد من الأدوية بتاعة الاكتئاب أو واحد من المهدئات مفيش مشكلة، بس أنا لما استخدم البابونج معاهم فهقلل الجرعات بتاعتها، أو ممكن إن شاء الله ما يكونش في حاجة لهذه الأدوية. الدراسة رقم 3 اتعملت في 1 أبريل 2009، إن البابونج فعال جدا في علاج فرط الحركة ونقص الانتباه لدى الأطفال. دي المشكلة العصبية رقم 3. لو عندك طفل صغير عنده فرط حركة، عنده نقص انتباه، الشقاوة فظيعة لدرجة اللي هو بيكسر لك البيت، بيكسر التلفزيون وبيكسر، ما بيقعدش في عيال والله العظيم يا جماعة بتهبل أهاليها. لو شربته بابونج بانتظام هو طعمه جميل جدا للأطفال، يعني ممكن تشربه للأطفال، تحط عليه عسل، الأطفال بيستذوقوا طعمه مفيش مشكلة. هو زهرة ريحتها وطعمها جميل جدا، هيعالج له المشاكل دي. والدراسة دي اتنشرت في إيطاليا في 2009. الدراسة رقم 4 في 31 أكتوبر 2015 في إيران، إن زيت البابونج وشرب البابونج فعالين في علاج مشكلة التهاب المعصم، أو اللي احنا بنسميها متلازمة النفق الرزغي. احنا عندنا في العصب ده
ماشي في الايدين في المعصم، العصب ده بيغذي الصوابع بتاعت ايدنا. لو حصل فيه التهاب شديد او اتزنق نتيجه الالتهابات اللي بتحصل في المعصم، اسباب كتيره جدا، اضطرابات هرمونيه زي المشاكل اللي بتحصل للست في مشاكل البروجسترون، الروماتويد ارثرايتس، مشاكل كتيره جدا بتعمل التهاب في المعصم وبتعمل متلازمه النفق الرزغ دي، بتعمل التنميل بقى والحرقان الشديد اللي موجود في كف الايد. الست ما بتعرفش ليه تفرد ايديها، بيبقى موضوع صعب جدا وموضوع مقرف جدا، وموضوع في بعض الاحيان بيتطور لازم الدكتور الجراح يعمل عمليه جراحيه عشان خاطر يعالج المشكله دي. الدراسه في اوروبا بتقول لك لا، انت ما انتش محتاج عمليه ولا حاجه، بس اشرب البابونج، ادهن زيت البابونج، المشكله دي تتحل ان شاء الله. الدراسه رقم 5 في 1 اكتوبر 2006، الدراسه دي اتنشرت في الدنمارك، ان لو انت شربت او لو انت شربت البابونج لمده 6 شهور، التجاعيد اللي حوالين الفم، التجاعيد اللي حوالين العين، التجاعيد اللي في الوجه عامه، الثلاث وحايد اللي بيظهروا في المقدمه بتاعه الوجه او في المقدمه بتاعه الراس، شكل التجاعيد، الهالات السوداء اللي حوالين العين كلها تختفي في خلال 6 شهور. واتنشرت دراسة إكلينيكية عن الموضوع ده في الدنمارك في 1 أكتوبر 2006. يبقى أنا لو عندي تجاعيد، عاوز أخلص من التجاعيد وعاوز أستخدم حاجة خارجية، في حاجات كتيرة جدا ممكن تستخدمها خارجية، زي مثلا خلاص نبات عود الصليب، وأنا اتكلمت عنه كتير. وممكن عن طريق الفم أستخدم حاجة زي زهرة البابونج، غذاء الملكات، كل دي حاجات فعالة عن طريق الفم. الأستازانسين، وهنبقى نتكلم عن المواد الفعالة المتخصصة جدا في علاج الأمراض زي مادة الأستازانسين، وهي من المواد الطبيعية زي الكركمين كده، اللي بتطلع من الاستاكوزا بتاعة المياه العذبة، اللي بتجيب نتيجة جدا فعالة في علاج مشاكل كتيرة زي التجاعيد وزي الصفرة اللي في العين، وليه استخدامات كتيرة جدا هنبقى نعمل عليها حلقة إن شاء الله. بس الأستازانسين من النباتات الطبية اللي عن طريق الفم برضه بتعالج التجاعيد. عندك البابونج، ممكن تستخدمه أو ممكن تستخدميه بانتظام لو أنت بتتعرضي للشمس كتير أو بتخرجي في الشمس أو أنت عارضة للتجاعيد أو اللي أنت جالك تجاعيد مبكرة. في 1 يناير 2006 دراسة رقم 6 في ألمانيا، إن التفاح المسلوق مع البابونج، شرب البابونج للأطفال الصغيرين اللي عندهم إسهال، الموضوع ده ينتهي تماما. لو أنت عندك طفل صغير بيسهل على طول. وبالمناسبة الشركات الألمانية الكبيرة كلها عاملة الشمر، واحنا اتكلمنا عنه في حلقة الشمر، ان الشمر فعال في علاج المغص بتاع الأطفال والمشاكل بتاعة القولون بتاعة الأطفال والبكاء المتكرر للأطفال. كذلك برضو البابونج، عاملين من البابونج برضو شاي للأطفال الصغيرين، لأنه بيعالج برضو المغص للأطفال وبيمنع الإسهال بتاع الأطفال. الدراسة اللي اتعملت في 1 مارس 2008 إن في اليونان إن البابونج فعال لعلاج المشاكل بتاعة العظم لدى السيدات. لو عندنا ست عندها هشاشة عظام، البابونج فيه مواد فعالة بتعيد بناء العظم تاني وبتمنع الهشاشة وبتمنع ليونة العظام وبتخلي الست عظمها أقوى. فلذلك بعد سن 45 أو بعد انقطاع الطمس بمعنى أصح، لازم الست اللي هي تحافظ على شرب البابونج بانتظام. فاكرين النباتات الطبية اللي كنا بنقول عليها بعد انقطاع الطمس كانوا مين؟ لو تفتكروا نعد مع بعض التجمعات اهي. النهارده بنتكلم عن البابونج، اتكلمنا قبل كده عن الحلبة، اتكلمنا قبل كده عن اليانسون، اتكلمنا عن الشمر وقلنا ان الشمر بيعمل حاجة رهيبة للست، ده كمان بيعيد بناء الأنسجة بتاعة الجهاز التناسلي عند الست وبيخلي الست ترجع لطبيعتها بعد انقطاع الطمس. يا رب تكون حلقة النهارده من أسرار وفوائد عجبتكم. ما تنساش ان انت تعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناة، وما تنساش ان انت تفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم التغذية العلاجية والنباتات الطبية. ما تنساش ان انت تشير الحلقة على الواتساب، على الفيسبوك لكل اصدقائك. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد
استخدام النباتات الطبية وأسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. أشوفك على خير.